السلام عليكم. إن شاء الله اليوم وصفتنا كتير طيبة ولذيذة. اليوم بدنا نحضر خلية النحل المحشية بالشوكولا وبالجبنة بعجينة كتير هشة وكتير طرية. هلأ إن شاء الله بنروح على طريقة التحضير. منبلش بسم الله. عندي أنا هون كوب حليب دافي 250 ملي. طبعا ممكن تستخدموا كمان المي بدل الحليب وتحطوا حليب بودر كمان بيصير. عندي هون ربع كوب سكر 50 جرام، ذوب شوي. عندي هون زرف خميرة 7 جرامات، وممكن طبعا تستعملوا الخميرة الفريش كمان بيصير. عندي هون نص كوب زيت 100 ملي. عندي هون طحين أبيض متعدد الاستعمالات، بدي أحط عليه هون نص معلقة صغيرة ملح ومعلقة صغيرة بيكنج باودر. طبعا المعلقة شايفين ممسوحة، بنخلطه مع بعضه. بننزل شوي شوي. هلا انا بدي انزله على الطاولة مشان اعجنه. طبعا ممكن على ايدنا ممكن بالعجانة. انا هيك العجينة صارت عندي جاهزة. شايفين لازم تكون معنا هيك العجينة طرية، ما تكون قاسية وناشفة. انا بالنسبة للطحين انا حطيت 3 اكواب ونص، شي 450 جرام. هلا بدي ارجع على نفس الزبدية، بس بحط هيك نقطة زيت، نقطة صغيرة، بغطيها بحطها بمكان دافي لحتى تخمر. انا عندي هيك العجينة تخمرت. طبعا انا اخذت معي وقت ساعة ونص، طبعا انتم حسب المكان اللي بتحطوه. شايفين ما شاء الله قديش ضاعف حجمها. برشل هيك شوية طحين مشان ننزل على الطاولة. بسم الله. شايفين قديش خمرانة، طالع منها الهواء. انا هلا بدي اقسمها. هون الكرة بقى انتو حسب حجم اللي بدكم اياه، نكورهم هيك كور صغار. انا قطعتهم وكورتهم، طبعا لازم نغطيهم مشان ما ينشف وجههم. هلا انا بدي احشيهم. جبنة كيري. انا هيك بقطعتهم على 4، او اذا بتحبوا انا كمان بدي احشي نوتيلا، بس انا هاي النوتيلا حاططها يعني بالبراد شوي مشان واحد بصير هيك اسهل عليه وقت بده يحشيها، مشان تجمد شوي. طبعا ممكن انتم تختاروا اي شيء بدكم تحشوا، اي جبنه، اي شوكولا، ممكن شوكولاته شيبس كمان بيصير. يلا بسم الله. نحشي اول شيء جبنه، لازم نسكرها كتير منيح. نحشي كمان شوكولا، مثل ما قلت لكم بنحطها بالبراد بصير اسهل علينا وقت بدكم تحشوها، بصير هيك جامده شوي. انا خلصتهم حشي، هاي الشوكولا وهي الجبنه. انا عندي هون شويه حليب، بدي احط عليهم معلقه صغيره سكر مشان ندهن فيه الوجه، بيعطي هيك لون حلو وحمار، لان احنا ما بدنا نستعمل البيض. نصفهم بالصينيه، بس انا مشان نميز الشوكولا من الجبنه. الشوكولا انا بدي احطه بالحليب، احطه هيك بالسمسم. طبعا هذا سمسم محمص وصفن. عندي هاي الجبنه بدي احطها بس بالحليب. هلا انا بدي اغطيهم وخليه يرجع يتخمروا مرة تانية قبل ما نخبزهم. انا عندي هيك تخمر، وفي ما شاء الله قديش تضاعف حجمه. برجع هيك بدهنه حليب مشان نعطيه رطوبة. انا طبعا هلا محمي الفرن على 200، بشغل عليه من فوق ومن تحت، وبحطه بالرف النصاني. مثلا شفتوا احمر من فوق وما استوى من تحت، بنطفي عليه من فوق ومخليه يكفي من تحت، وبس يطلع بنشوف قديش اكل معنا وقت بالضبط.
انا عندي هيك الصينيه استوت. طبعا انا اخذت معي وقت 20 دقيقه. انا شغلتها من فوق ومن تحت بس 15 دقيقه. شفت حمر من فوق، طفيت عليه من فوق وخليته يكمل من تحت، يعني 20 دقيقه كان تمام. هلا هو ساخن، ندهن عليه هيك قطر، او بدها بتحبوا حليب محلى مكثف او مربى، اي شيء بصير، بيعطينا هيك لمعه وشكله احلى طبعا بصير. هي عندي خلية النحل صارت جاهزة ما شاء الله، والله ريحتها بتشهي جد. وانا بالنسبة للصينية نسيت اقول لكم قياس الصينية 34. وبالنسبة للصينية انا حطيت لها ورق زبدة، اذا ما متوفر ممكن ترشوا طحين او تدهنوا فيها زيت كمان بيصير. شايفين ما شاء الله جد جد طلعت روعة. شوفوا قديش طرية، شايفين؟ شوفوا قديش طرية، شايفين؟ لازم نفرجيكم قلبها كمان من جوا. بسم الله. شايفين قديش قطنية؟ شايفين ما شاء الله قديش هش. لازم نفتحها نفرجيكم قلبها. شايفين ما شاء الله جد ولا أطيب من هيك. وهي الجبنة كمان، شوفوا قديش قطنية. جد ولا أطيب من هيك. هذا هو، بتمنى يكون عجبكم. بتمنى طبعا إذا عجبكم ما تنسونا حطوا لنا لايك، اشتركوا بقناة إذا ما كنتم مشتركين، وأهلا وسهلا بالجميع، والسلام عليكم.